ماشي مشكل. بسم الله، غادي نبدا معكم هاد الكوزه ان شاء الله، الكوزه المنفوخه بالعقيق. بسم الله، عندي هنا 5 ديال الدقات، وحده حيت انا هنا درت الهبطه، درتها شوية عامرة، درت فيها 5 ديال الدقات. جوج، 3، 4، 1، 2، 3، 4، 5، 6، 1. غادي نرجع بهاد السطر، نعاود نرجع بالسطر الاخر. خصهم يكون عندي بالفرد هنا، غادي يعطوني غير 6 ديال الدقات، وانا خاص يكون عندي بالفرد عندي 5، ممكن 6. هادو غرز زيادة وحده هنا، 2، 3. هنا غادي نركب عقيقة. الفرق ما بين هاد الكوزه، هاد الخدمة والخدمة الاخرى، عادة ملي كنخدموا الكوزه بالعقيق حنا كتنقزوا هاد العين ونضربوا هنا، لا ما غاديش نخليو الكوزه هابطة، العقيقة هابطة ها هي، وغادي نخدموا الدقة هادي. شفتوا؟ غادي نكمل دابا. ما عندي 7 ديال الدقات هادي هنايا. غرزه ديال الزيادة. هاد السطر غادي نهبطو خدمة عادية. غنجيو هنا غنخدمو هاد الغرز عاديين. كاهي غرزه هنا قبل من العقيقة، غرزه من وراها. نتمنى انهم يكونوا واضحين. انا خليت دائما غادي نحافظ على 3 ديال الغرز في الجنب. انا بديت بخليت 3 الغرز، ممكن تخليو غير 2. انا حيت كانت عندي البديه فيها 5، داكشي علاش خليت 3. 1، 2، 3. في هاد الغرزه غادي نخدم عقيقة. كنخدم 3 الغرز، الغرزه اللي من وراهم تندير فيها عقيقة. شوفوا انا كنت غادي تنخدمها بحال هكا. هاد الغرزه الوسطانيه تنخدمها عادي، لان هي اللي خدمنا فيها العقيقة في الاول، هادي تنخدم فيها عقيقة. وتنخدم غرزه عادية، ولكن العقيقة راكبه في الخيط. تنكمل الغرزه هادي. وخيط برمه على 3. تجبد لي الخيط الابره. دابا هنا هاد السطر حتى هو غادي نهبطو عادي. نعم راه تيكونوا واحد جوج عوينات راه تيبانو عاديين، جوج الغرز اللي حدا العقيقة. هنا الثاني غادي ندير باش غادي نخدم 3 ديال اللوينات، 3 ديال الغرز، وغادي نخدم عقيقة. دائما بقاو مركزين في الحساب باش ما تكأل على عقيقنا. تنخدم غريزة هنا عادية، وغادي نخدم عقيقة في وسط الكوزه، تنخلي بيناتهم غرزه. صراحة جربت انني نخلي الفرق بيناتهم كثير، ولكن ما جاتنيش. جربتها وما عطاتنيش، جبت ما بيناش هي هذيك، ولقيت ان احسن طريقه هي هاد الطريقة تتخدم بهكا. كنحسبوا دائما الغرز عندنا من هنا 3، هنا 3، 1 2. نبقاو ديما رادين البال مع الحساب باش ما نزيدوش ونصدقوا زايدين ولا ناقصين الغرز. هادي انا هاد السطر دائما كنرجعو به، غير نخدمو غير الغرز عاديين. واحد جوج ثلاثة، وغادي نخدم دابا عقيقة. تنخلي العقيقة راكبة في الخيط، تنخدم الغرزة هادي، تنخدم غرزة فارغة، غرزة بها العقيقة. غرزة فارغة، غرزة بالعقيقة ديالها. هي الرسمة تجي بحال شكل تشوته، كتجي زوينة. باش ما يطولش الفيديو غادي نوقف حتى نوصل للحجم اللي انا بغيتو، بدا نعاود نشارك معكم. دابا انا غادي نكمل درك هنا في هذه المسافة، غنخدم الرنده عادية حتى لهنا، وغادي نزوقها من بعد. غادي نشارك معكم التزواق ديالها حتى هو كيفاش كنزوقها، نشارك معكم الرشمه كلها كيفاش كتجي. دابا انا هنا غادي نحبس هاد نص كوزه، غادي دابا نبقى نخدم غير في الرنده عادية.